السلام عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي دوزتو عيدكم مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير ولقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة وفي احسن الاحوال. بلا شك كلشي غادي يكون طلع له اللحم في الراس ديالو. الطبقة ديالنا البنات اليوم مروزيه بالدجاج. بالنسبة للناس اللي ما كياكلوش اللحم، بالنسبة اللي كدير ريجيم، ما تحرموش راسكم حتى نتوما من المروزيه، كتجي لذيذة بزاف، كتجي معلكه. ندوزو للمقادير والطريقة ديال التحضير في نفس الوقت. هنا كنحتاجو دجاجه اولا جوج على حسب الافراد ديال العائلة. انا حيدت لها هنايا الجلدة، نتوما على حسب اللي كيبغي يخلي الجلدة يخليها، انا كتعجبني نحيدها. صافي كنديرو واحد نص كاس ديال الماء، كنديرو العطريه ديال المروزيه جوج معالق. فين العطار قولوا عطيني العطريه ديال المروزيه راه كيعطيها لك. نديرو واحد الراس ديال البزار، واحد شوية ديال سكينجبير، شوية ديال الزعفران مطحون، هادو العشوب ديال سميتو العطريه ديال الكاري، كندير غير واحد شوية حتى كيكونوا مجهدين. الملحة انا درت غير بيديا، ما كنعرفش ندير العبار بالمعلقه، كناخذ العبار بيدي كنعرف شحال كندير. صافي ضفنا شوية ديال الزيت، صافي كناخذوا اللحم ديالنا وكنرقدوه في هاد، نشربلوه مزيان، كندوزو الطريفات ديالنا كاملين. قلنا البنات راه كتجي زوينة بزاف، نتمنى تجربوها. بغيتي ديري الدجاجة كاملة، بغيتي تقطعيها على حساب، ولكن انا كنفضل تقطعيها كتدخلها طيب مزيان، اولا تقسميها غير على جوج. صافي هكا كنخليها مرقده في هاد سميتو هاد الشرميله واحد تقريبا ساعة ولا ساعة الا ربع على حساب تشرب العطريه مزيان. صافي كندوزو للطنجره فاش غادي نطيبوها بلا ما نحتاجوش طنجره الضغط، الطنجره عادية لان الدجاج دغيا كيطيب. انا هنا خديت واحد 4 ديال البصلات كبار، تقطعيهم رقاق اولا ديروهم بالهاشوار. صافي وكنديروا الدجاج ديالنا. ها المروزيه البنات ما كنديروش فيها القزبر معدنوس وما كنديروش فيها الثومه. صافي كناخذ ديك العطريه اللي بقات لينا كنخووها من الفوق. وكنزيد لها واحد تقريبا نصف كاس صغير ديال الماء، الجهد اللي غادي يطيب ليا فيه، ما نكثروش الماء بزاف. واحد المعلقة ديال القزبر حبوبه البنات نسيت انا ما صورتش، حتى هي ضفتها قزبر مطحون. صافي هنا كنديروها كطيب، كنقصوا عليها حتى تطلع شوية الغليه، عاد كنضيفوا القرفه. قرفه مطحونه او العويد ديال القرفه. صافي من بعد ما كتغلى مزيان كنقلبوا داك الدجاج ديالنا كنلقاوه طاب، ماشي طاب في خطره ولكن باقي خصو شوية. صافي كنزيدوا له واحد نص كاس صغير ديال نص كاس ديال العسل اولا السكر على حسب. صافي كنضيفوا هنا الزبيب اللي كنا فزقناه وغسلناه من قبل. صافي وكنخليوها تعقد مزيان. صافي هنا البنات كيف لاحظتوا هي تعقدات، ولات عندها المريقه ناشفة. الطبق ديالنا هو هنايا جاهز، غادي ندوزو للطريقة ديال التقديم. التذكيره البنات، المروزيه ما كنديروش فيها القزبر، ما كنديروش فيها الثومه. بالنسبة للمروزيه ديال اللحم راه ما كنديروش فيها حتى البصله، ولكن حيت الدجاج ما كيطلقش لنا داك التخت بزاف بحال اللحم، داكشي علاش ضفت فيه البصله. شي زوينة بزاف البنات، نتمنى تجربوها وتكتبوا لي في التعاليق. كيجي فيها واحد المذاق مع الدجاج مع الحلاوة مع اللوز، كتجي بحال المذاق، تجي فيها بحال المذاق ديال البسطيله. صافي هنا غادي نزينوها من الفوق باللوز. كان هذا هو الطبق ديالنا ديال اليوم البنات. اللي باقي معايا حتى لهنا كنقول لكم شكرا لكم على الدعم ديالكم، شكرا لكم بزاف، قناتي بكم باقا مستمرة. كنقول للبنات القدام مرحبا بكم معايا، شكرا على الدعم ديالكم. جداتهم كنقول لهم مرحبا بكم، اللي عاد انضم للقناة كنقول لهم مرحبا بكم. وشكرا لكم، والى اللقاء في فيديو اخر باذن الله.